والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات سبحانه وتعالى وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وما قدر الله حق قدره وما قدر الله قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من ثم نفخ فيه وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وأشرقت الأرض بنور ربها
وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون صدق الله العظيم. تأمل في الوجود بعين فكر ترى الدنيا التالية كالخيال وكل الكائنات غدا ستفنى ويبقى وجه ربك ذو الجلال. وهكذا إخوة الإيمان والإسلام كانت هي التلاوة القرآنية الموقرة للعلم القرآني الكبير الشيخ الشريف محمد عبد الله الملقب بالطبلاوي الصغير والمقيم بقرية عشرة مركز صالح حجر. أيها الإخوة المؤمنون، عود كريم إلى كتاب الله عز وجل في
هذا العرس القرآني التاريخي